السلام عليكم، مرحبا بكم في نوفيل فيديو اللي غادي نخدموا فيها ان شاء الله اون فيش دو ليكتور سريعه ديال أنتيغون. ونبداو بلو تيتر دو لوفر سي أنتيغون. لوتور الكاتب لا نيسونس ولا مور زياده والوفاه ديالو جون انوي، تزاد في 1910 وتوفى في 1987 بالضبط. زاد في بوردو وتوفى في لوزان. اوتر اوفر دو لوتور عطيتكم هنا deux exemples. كاين لو فواياجور سون باجاج و اوريديس. ليبوك دو لوفر، الزمن ديال لوفر ديال هذا الكتاب هو لو 20e سيكل، القرن العشرين. لا دات ديكريتور اي دو بريزونطاسيون. الوغ لا بياس تكتبات في 1942 و لا باروسيون ديالها او اول ظهور ليها اول مره غتلعب سور سين كان في 1944. Le genre, c'est une tragédie moderne. Le genre littéraire, الصنف الأدبي راه une tragédie moderne. Alors في الامتحان كتبتي tragédie moderne صحيحة، كتبتي pièce de théâtre راها حتى هي صحيحة. L'époque de l'action. Alors كنقولوا إما époque de l'action ولا l'époque du récit ولا l'époque de l'histoire ولا l'époque des événements. Alors هنا الزمن ديال الأحداث أو ديال القصة. Alors هنا l'antiquité grecque. S'il vous plaît خاصكم تفرقوا ما بين l'époque ديال l'œuvre اللي هو ال 20e سيكل و ليبوك دو ليستوار، امتى خرج داك الكتاب، ولكن القصه اللي فيه امتى وقعات في لونتيكيتي غريك اي اليونان القديمه. ونمشيو ماتنون لو ليو دو لاكسيون، المكان فين وقعات القصه سي لو بالي دو تيب ولا لا سيتي دو تيب، المدينه ديال تيب ولا القصر ديال تيب. كومبوزيسيون مناش تتكون لا بيس تياترال. لا بيس تياترال كتكون نورمالمون كنعرفوها لا بيس تياترال كتكون من دي زاكت، وكل اكت راه كيتكون من سين، كتكون من فصول وكل فصل فيه مشاهد. ولكن على العكس أنتيغون ما فيهاش لي زاكت، ما فيهاش التقسيم ديال لي زاكت وما فيهاش التقسيم ديال لي سين، با داكت ني دو سين. لو ريجستر دو لونغ ولا لو نيفو دو لونغ. الوغ كنا شفنا، كنت شرحت لكم لي نيفو دو لونغ اللي هما لو لونغاج فاميليي، لو لونغاج كورون، لو لونغاج سوتوني. الوغ هنا عندنا عامة أغلبية عندنا لو لونغاج كورون، بارفوا فاميليي. الوغ بارفوا فاميليي، الوغ هاد لو لونغاج فاميليي لونغاج فاميليي امتى كيتستعمل؟ هاد لو لونغاج فاميليي غادي تستعمل من قبل لا نوغيس و لي غارد وبعض المرات أنتيغون. لو ريجستر او توناليتي دو لا بيس. الوغ لو ريجستر ديال لا بيس تياترال غالبا هو الريجستر تراجيك. لو ريجستر تراجيك شنو هو؟ كيكون فيه الموت. اي حاجه كتكون فيها الموت، كنهضروا فيها على الموت ولا وقع فيها الموت، راه كتسمى ريجستر تراجيك مأساوي. و بوليميك، وقتاش بوليميك؟ فاش اسمان كتكون كتواجه مع أنتيغون كتحاول تقنعها، و كريون لا سين برينسيبال ما بين كريون و أنتيغون، فاش كريون كيحاول يقنع أنتيغون، وما بين تقريبا ما بين كريون ما بين أنتيغون اي ايمون. الوغ هادو دي سين اللي فيهم لو ريجستر بوليميك. شنو هو البوليميك؟ هو انه واحد كيحاول يقنع الاخر وكيستعمل حجاج اتسيتيرا، اولا الواحد كيدافع على شي فكره. هذا ريجستر بوليميك. لي زانديكاتور طومبوريل. الوغ العلامات ديال الزمن، الازمنه اللي كاينين في أنتيغون. 4 اور دو ماتان، معاش بدات لينا لا بياس تقريبا الفجر، لوب 4 اور دو ماتان. هنا فاش حاولت أنتيغون المحاوله الاولى باش تدفن خوها. راه فاش دخلات كانت هذيك الساعه دخلات مع الفجر. ميدي، الزمن الثاني هو ميدي وسط النهار، كانت لا دوزيام طونطاتيف، المحاوله الثانيه ديال أنتيغون فاش حاولت تدفن خوها، وتما فين شدوها لي غارد. و 5 اور الخمسة العشيه، لا فان دو لا بياس، هنا فين سالات لا بياس مع الخمسة العشيه. لو دينومون. الوغ لو دينومون هنا الحل العقده. كيفاش كان حل العقده؟ كان حل مأساوي. فاش كنقول حل مأساوي تراجيك، الا قلت تراجيك راه فيه الموت. واش الموت ديال من؟ ديال أنتيغون، ايمون اي اوريديس. هاد ثلاثه هما اللي ماتوا وماتوا منتحرين. الوغ بالنسبه اللي كيسولني بزاف على كيفاش مات أنتيغون، واش حكموا عليها بالاعدام؟ الوغ كان محكوم عليها بالاعدام ولكن انتحرت. فاش سدوا عليها ديك البلاصه، حيت هي كان غادي يدفنوها حيه، فاش سدوا عليها
وعاود كخيون سمع الغوات الانين، فشحال لقاها هي انتحرات ولقى معاها ايمون، وفي ديك اللحظه ايمون انتحر. فاش جات الاخبار الام ديالو اوريديس حتى هي بدورها انتحرت. لي تيم المواضيع اللي كاينين في اونتيغون: لا سوليتود، الوحدانيه، لو بونور السعاده، لونفونس الطفوله، اي لو دوفوار الواجب. فونكسيون دو كور، الدور ديال لو كور. لو كور هو واحد البيرسوناج اللي كاين عندنا في لابيس، هو il représente l'opinion publique، كيمثل لينا الرأي العام وكيمثل لو بوبل دو تيب، كيمثل الشعب ديال تيب. ونقدروا نقولوا اوسي لو بورت بارول، اوسي لو ريبريزونطون دو لوتور. بعض المرات لوتور الا بغى يوصل لنا شي حاجه كيوصلها لينا عن طريق لو كور. لو رابور دي بيرسوناج افيك لا لوا، العلاقه ديال البيرسوناج وبالضبط اونتيغون وكخيون مع القانون. اونتيغون ريسبكت لا لوا ديفين، كتحترم القانون الالهي وهي ضد القانون الوضعي او الانساني. كخيون بالعكس كيحترم القانون الانساني، القانون الوضعي. ليا اونتر لي بيرسوناج، هنا العلاقات ما بين الشخصيات. هنا غادي نشدو الشخصيات الرئيسيه. كاين اونتيغون، اسمين، كخيون اي ايمون. اونتيغون هي لا في دو ديب اي لا نياس دو كخيون، بنت اوديب، ونياس كتعني بنت اخت او بنت اخ، بنت اخت كخيون. اسمان الاخت، لا سور دونتيغون، الاخت ديال اونتيغون. كخيون لونكل دونتيغون، هو الخال ديال اونتيغون، هو الملك ديال تيب، لو روا دو تيب. و ايمون فيس دو كخيون، هو الابن ديال كخيون، هو اون ميم طون لو فيونسي دونتيغون، الخطيب ديال اونتيغون. ليستوار دو لا بيس، باختصار هنا القصه ديال لا بيس اشنو واقع. اونتيغون décide d'enterrer son frère et se dresser contre Créon le roi qui a interdit d'enterrer Polynice considéré comme un traître. هذا تقريبا بحال ملخص ديال القصه اللي داير عليها لا بيس تياترال. اونتيغون حاولت تدفن خوها بولينيس وتنتفض ضد القرار ديال كخيون، حيت كخيون قرر انه ما يتدفنش بولينيس باعتباره كيا انتردي دونتيغي بولينيس، منع الدفن ديال بولينيس باعتباره تخيط خائن. اونتيغون كتحاول تدفن خوها. ارغومون دونتيغون، شنو هما الحجج ديال اونتيغون؟ بولينيس اي سون فخير، اول حاجه بولينيس راه خوها. الى لو دروا دو اوروبو، عنده الحق يرتاح، حيت بالنسبه لهم هما اللي ما تدفنش راه ما عمرو غادي يرتاح، كيبقى تائه الى الابد. سون دوفوار اي دو لونتيغي، بان الواجب ديالها انها تدفنو. واخر حاجه غنشوفوا لي زاناكرونيسم. شنو هما لي زاناكرونيسم؟ هما دي زيليمون يقدروا يكونوا بيرسوناج، اوبجي، لونغ، ليو، يقدروا يكونوا شخصيات ولا اشياء ولا لغه ولا امكنه. انسيري دون اون ايبوك à laquelle il n'appartient pas comme. alors كنشدوا واحد العناصر اللي كما قلنا يقدروا يكونوا شخصيات، يقدروا يكونوا اشياء، لغه، ايتترا، اللي كينتميو لواحد العصر ولكن دخلناهم في عصر اخر ما كينتميوش ليه. ونعطيكم دي زيكزامبل من اونتيغون. باغ اكزومبل لا كونفيتور، المربى، لو كافي، القهوه، تريكو، بوبي، الدميه، لابيل، ديك الباله الصغيره، روج ليفغ، داك احمر الشفاه، لي جومو، ديك الناموسيه اللي كتكون وحده فوق وحده، سيجاريت، سيجاره، بودغ، ديك البصحوق اللي كيدار الوجه، ولو لونغاج فاميلي، ديك النيفو فاميلي. الو هاد العناصر راه ما كانوش في لونتيكيتي غريك، ما كانوش في اليونان القديمه، راه هما كينتميو للقرن العشرين، وحنا دخلناهم في واحد القصه كتهضر على اليونان القديمه. اذا هادو كيتسماو دي زاناكرونيسم، وهادو اللي خلاونا نقولوا، هادو من ضمن الحوايج اللي خلاونا نقولوا ان اونتيغون ايت اون تراجيدي مودرن، ماشي تراجيدي كلاسيك ولكن تراجيدي مودرن. فوالا، نتمنى تكون لا فيديو واضحه وتكون لا فيش دو ليكتور او المعلومات اللي قدمت لكم في لا فيش دو ليكتور حتى هي واضحه. الى عندكم شي تساؤل، عندكم شي ملاحظه، خلوها لي في التعليقات. وفي الاخير الله يوفق الجميع.